الحمد لله. الحمد لله الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. الحمد لله الذي بحمده تتم الصالحات. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الحمد لله الذي خلق الأرض فدحاها ورفع السماء فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء طهورا ليطهرنا به. فيا رب لك الحمد أولا وآخرا، لك الحمد على كل حال، ونعوذ بك إلهنا من حال أهل النار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وصفينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة، أدى الأمانة، نصح الأمة، كشف الله به الغمة، وتركنا على محجة بيضاء ليلها نقي ساطع أبيض كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. صلى عليك الله يا علم الهدى مشتاق إلى رؤياك. اللهم صل عليه ما اتصلت أذن بخبر، صل عليه ما ذكره الذاكرون، صل عليه ما غفل عن ذكره الغافلون. آمين آمين يا رب العالمين. معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فالتقوى أقوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب العالمين. في شهر ربيع الأنوار، ها نحن قد دخلنا في شهر ربيع الأنوار، فبدأ هذا الشهر بتنزل الأمطار ببركة نبينا المختار صلى الله عليه وسلم. شهر ربيع الأنوار، ربيع الأول، يذكرنا بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الشهر الذي ولد فيه الهدى، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. نتذكر النبي، نتذكر الأسوة والقدوة، نتذكر ذلك النبي صلى الله عليه وسلم الذي بعثه الله على فترة من الرسل ليخرج الناس، كل الناس، من عبادة العباد إلى عبادة الله، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. نتذكر هذا النبي الذي إن اقتفينا أثره انتصرنا، وإن اقتفينا أثره أعزنا الله. إن اقتفينا أثر النبي صلى الله عليه وسلم رفع الله الظلم، ورفع الله العدوان، ورفع الله القتل والتنكيل بإخواننا في سوريا والعراق ومصر واليمن وليبيا ولبنان وبورما وفي كل مكان. عندما نختفي أثر النبي صلى الله عليه وسلم تركتم فيكم ما إن تمسكتم لن تضلوا أبدا كتاب الله تبارك وتعالى الذي أمرنا باتباع النبي صلى الله عليه وسلم والسير على خطى النبي. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وتحت هذا البند العريض من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم التي دعانا صلى الله عليه وسلم إلى أن نختفيها إلى خلق رفيع من أخلاقه وهديه الأخلاق النبوية، ألا وهو خلق الاعتذار، أو سميها ثقافة الاعتذار، التي تغيب عن بال كثير منا في هذه الأيام. يا من توحدون الله، اعلموا أن الإنسان خطاء، وأن كل البشر يخطئون، وهذا ما نعرفه. ولكن الإنسان العظيم عند الله الذي بعد أن يخطئ يعلم أنه على خطأ، فيبادر ويسارع إلى التوبة والإنابة إن كان في حق الله، وإلى الاعتذار وطلب المسامحة إن كان في حق العباد، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم خطاء وخير الخطائين التوابون. لكن الإشكالية الكبرى أن الناس لا يفهمون ذلك ولا يعون ذلك. لو أن هناك أناس كثر يسيئون إلى بعضهم بعضا فلا يبادر
بأن يقول لأخيه سامحني أو إني أعتذر إليك. إن بعضا من الناس قد يحرج ويجرح قلوب أناس ويضج مقعدهم ونفوسهم، فلا يبادر بأن يقول له أطلب منك المسامحة والعفو، سامحني، أعتذر منك، حقك علي، على راسي، مهما أردت من كلمات. هذه الكلمات التي إن ذكرت بعد أي خلاف أو بعد أي فعل خاطئ فعلته، اعلم أن حواجزا عظيمة ستذوب بهذه الكلمات، أن المودة ستحل بينك وبين أخيك، بينك وبين جارك، بينك وبين صديقك، بين الملك والشعب، بين الوزير والموزورين والموظفين، بين المدراء بين الناس جميعا. هذه الكلمة فن الاعتذار كما سنتحدث من هدي النبي صلى الله عليه وسلم. الاعتذار أحبابنا الكرام هذه الكلمة التي تداوي قلبا مكسورا وترفع الحزن عن قلب أسير كسير حزين مهموم. هذه الكلمة التي تشيع المحبة والمودة والألفة والصدق والأخوة والتعاون والتكاتف بين أفراد المجتمع جميعا. هذه الكلمة التي لا يعاني الناس أحبابنا الكرام اليوم فقط من أنهم لا يعرفون أساليب الاعتذار، بل إن كثيرا من الناس يعتقد أن الاعتذار ضعف في الشخصية، وأن الاعتذار إذلال وإهانة، وكما تسمى سقط، أنه يسقط في وحل الذل والمهانة بين الناس. من أين أتينا بهذا الكلام؟ اسمعوا أحبابنا الكرام، أول معصية عصي الله بها هي الكبر. عندما أمر الله إبليس الذي كان من الجن ولم يكن من الملائكة، لكنه لعبادته وطاعته كان في مقام أعلى من مقام الملائكة، لأنه مكلف، فعبد الله وعرف كيف يعبد الله سبحانه وتعالى. فعندما أمره الله سبحانه وتعالى بالسجود لآدم فأبى، فرفض، فقال الله اسجد لآدم في آيات كثيرة ذكرها في كتابه، قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. فالكبر في عدم اعتذار الناس بعضهم لبعض هو سبب الخلاف والشقاء الذي نعيشه اليوم في كافة مجتمعات المسلمين. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الكبر غمط الحق وازدراء الخلق، رفض الحق، تعلم أنك على باطل وأن الحق مع أخ لك أو مع صديق لك وتقف ضد الحق. هذا قال النبي الكبر غمط الحق، رفض الحق، وازدراء الخلق، احتقار الخلق. مين فلان؟ أعتذر من فلان؟ مين هو فلان؟ من أي؟ هذه الإشكالية أنني أزدر الناس وأحتقر الناس تحت مسمى أنا وأنا. ما هو أنا وما هو أنت؟ ما هو نحن؟ من أي شيء؟ من نطفة. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة عندما تكون على ملابسك تستحي منها، عندما تكون على لباسك على يدك تقرف منها. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. هذا الذي يجب علينا أن نعلمه أحبابنا الكرام. إن الإشكالية التي نعيش أن الأمة اليوم تعلم ابنتها على ألا تعتذر لزوجها وإن كانت على خطأ. ديري بالك، ما يتركيش، خليك قد حالك، قوية، إياك تعتذري حتى لو أنك على خطأ. الزوج يركب رأسه ويحمل نفسه على ألا يعتذر لزوجته وإن كان على خطأ. والله دخلنا في كثير من المشاكل بين الأزواج وبين زوجاتهم. نجد أن الرجل على خطأ، وأن الخطأ يلبسه كما يسمى من ساسه إلى رأسه، لكنه لا يعتذر من زوجته وهو المخطئ. كيف أنا أعتذر؟ زلمة أنا أعتذر منها؟ من هي؟ من أي شيء؟ أحبابنا الكرام، الاعتذار يجب أن نعيشه. الأب عندما يعلم أولاده على ألا يعتذروا إن أخطأوا، إن زلمت البيت، أنت راجل البيت، دير بالك تعتذر. الاعتذار يا بني هزيمة وذل، أنت رجل إياك أن تعتذر. من الذي علمنا ذلك؟ من الذي علم معلماتنا أو معلمينا على ألا يعتذروا إلى طلابهم إن أخطأوا؟ من الذي علم جيراننا ألا يعتذر إلى جاره إن أخطأ وقصر؟ كلنا نخطئ، أنا أولكم نخطئ، لكن الحذق الفهم الذي يعتذر من الآخر حتى يسود وتسود المحبة والإخاء والألفة بين الناس. من
يا أخوان من بالله عليكم أخطأ مع ولده ثم جاء إلى ولده فقال يا بني أنا حقك علي أنا أخطأت في حقك؟ من الذي يعتذر إلى ابنته إن أخطأ معها أو مع زوجته إن أخطأ معها؟ نحن نعرف ممن نعتذر ممن يعلونا. إذا أنا موظف وأخطأت في حق المدير أذهب إليه صاغرا لأعتذر منه، أو إلى رئيسي صاغرا لأعتذر منه، وهذا ليس من أخلاق النبي فقط أن نعتذر منهم أعلى منا، بل أن نعتذر إلى منهم أقل منا كما سنرى من حديث النبي صلى الله عليه وسلم. من علمنا أن الاعتذار منقصة وأن الاعتذار مهانة ومذلة، بل إن الاعتذار شرف، وإن الرجل الحقيقي الذي يقوم بالاعتذار أمام الناس عن خطأ ارتكبه فهذا ديدن النبي صلى الله عليه وسلم. النبي مع ابن مكتوم عندما كان النبي ينشغل في هداية مجموعة كبيرة من أهل مكة، فجاءه ابن مكتوم فطلب منه أمرا في دين الله سؤالا، فأعرض النبي عنه ليس استحقارا له، ولكن النبي رأى أنه في أمر أعظم من أن يجاوبه أو يجيبه على سؤال صغير. لكن الله سبحانه وتعالى أنزل القرآن بقوله عبس وتولى عتابا لنبيه عما فعل أن جاءه الأعمى وما يدرك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. فكان النبي عندما يرى ابن مكتوم يقول أهلا بالذي عاتبني فيه ربي، كلما يراه يعتذر منه أهلا بالذي عاتبني فيه ربي، ويبسط رسول الله رداءه فيجلسه عليه. هنيئا لك يا ابن مكتوم، هنيئا لك من اعتذار نبينا محمد لك. هذا هو النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه سواد ووكز النبي سواد في بطنه وكلنا يعرف القصة، فقال سواد يا رسول الله لقد آذيتني آلمتني يا رسول الله. ماذا فعل النبي سيد المعتذرين؟ ماذا فعل؟ وقف فقال يا سواد ماذا تريد؟ قال القصاص يا رسول الله. فرفع النبي عن بطنه حتى يقتص سواد من بطن النبي صلى الله عليه وسلم. بالله عليكم هناك قائد يعملها أو مدير يعملها أو مسؤول يعملها أو من كان يكون؟ لا أحد إلا القليل. فكشف النبي عن بطنه ثم انكب سواد على بطن النبي يقبل فقال ما دفعك على ذلك؟ قال يا رسول الله إني أحببت أن يلامس أو أن يكون آخر ما يلامس في هذه الدنيا جسدي جسدك يا رسول الله. انظروا إلى الحب العظيم. لكن ما الذي جعل هذا الحب يتكون؟ إنه أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، إنه أدب النبي صلى الله عليه وسلم، صدق النبي. إن هناك حكاما في الوجود في الأرض لو أردنا أن نؤلف مؤلفات في تدميرهم لبلادهم وقضائهم على شعوبهم لما انتهينا. ما يأتي أحد منهم ويقف ويعتذر لشعبه إن كان مخطئا ويصلح، أو أن يعتزل ويفسح إن كان قد دمر ونهب وخرب. لا، ثقافة الاعتذار لا يعرفها إلا القليل أحبابنا الكرام. لذلك نريد في هذه الخطبة أن نجعل في ثقافتنا ثقافة الاعتذار. إن أخطأت والله في دخولك إلى الشارع، في عملك داخل سيارتك وأنت تسوق السيارة، عدوا أخطأت قول له يا أخي حقك علي، لماذا تسب وتشتم؟ لماذا؟ وأنت على خطأ. والله هناك أناس على خطأ وهو يعلم أنه على خطأ ويكابر ويعاند ويسب ويشتم. على ماذا؟ اعتذر. والله يا أخوان أنا مرة واحد وقف صار يسب علي، قلت له يا أخي حقك علي، حقك على رأسي، بدك إياه؟ قال لي آسف والله حقك علي، أنا مخطئ. شوف، ولو سبقت عليه وشتمت لزاد الأمر وارتفع الشجار والنباح والكلام، لكن خفض الجناح والاعتذار حتى بعض الأحيان وإن كنت مخطئا أو لم تكن مخطئ لتجاوز هذه المحنة فاعلم أنك على خير. قصة بلقيس ماذا فعلت؟ عندما أسلمت مع سليمان وعلمت أنها كانت على باطل قالت ربي ماذا؟ إني أسلمت مع سليمان، ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. آدم عصى ربنا عز وجل وأكل من الشجرة، فماذا قال آدم بعد أن علم أنه قد أخطأ؟ قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. هذا هو دأب العظام من هذه الأمة أو من هذا المجتمع أو من هؤلاء الناس الذين دأبوا إلى أن يعتذروا عما فعلوا. بلال مع أبي ذر وأبو ذر مع بلال. ماذا فعل أبو ذر؟ قال لبلال إن يا ابن السوداء، فما كان من بلال ما سبه ما شتمه، ذهب إلى الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إن أبا ذر يعيرني بأمي،
يعيرني بأمي، ماذا فعل؟ فنادى النبي أبا ذر: يا أبا ذر إنك امرئ فيك جاهلية. ذهب أبو ذر إلى بلال معتذرا: يا بلال سامحني، يا بلال حقق علي، ماذا تريد يا بلال؟ وضع خده على عتبة باب المسجد ليطأها بلال. لكن ماذا كان دأب بلال؟ هل يفعل ذلك؟ عندما جاءه أبو ذر معتذرا مستسمحا طالب السماح والعذر والعفو، ما كان من أبي ذر إلا أن استجاب مباشرة. قال: لا يا أبا ذر، إني لا أضع قدمي على وجه سجد لله سجدة واحدة، سجدة واحدة، لا أضع قدمي على وجه سجد لله ولو سجدة واحدة. فتعانقا وتباكيا رضي الله عنهما وأرضاهما. هذا هو الأمر. عمرو بن سعيد كان والي حمص في زمن عمر بن الخطاب. يقول: سببت ذميا ماذا قال له؟ قال له: أخزاك الله. فذهب عندما علم أنه قد أخطأ، والي حمص في زمن ابن الخطاب، فذهب إلى ذلك الذمي الذي لم يكن مسلما، لقول النبي: من آذى ذميا فقد آذاني، ومن حمل ذميا فوق ما يستطيع فأنا خصمه يوم القيامة. فذهب إليه معتذرا، خليفة أمير في حمص يذهب إلى ذمي معتذرا؟ نعم. ثم بعث برسالة إلى عمر يطلب منه الاستقالة من عمله، لأنه لا يدري قد يحدث خطأ آخر فيقع في مصيبة أخرى، عند ذلك يكون حجيجه يوم القيامة محمد صلى الله عليه وسلم. أناس عرفوا فطبقوا وخافوا. أحبابنا الكرام، إن آثار الاعتذار تؤدي إلى المودة والمحبة والألفة. الاعتذار يؤدي إلى التكاتف والتعاون ولم الشمل. الاعتذار يؤدي إلى الأخوة وإلى نبذ العنف داخل المجتمعات. الاعتذار يؤدي إلى المحبة، يؤدي إلى وحدة المجتمع. أما عدم الاعتذار يؤدي إلى تفريق وتشتيت المجتمع، إلى العصبية، إلى القبلية، إلى الاختلاف، إلى التقاتل، إلى التناحر، كلها بسبب عدم ثقافة الاعتذار. لذلك اعلم أنك إن اعتذرت فإنك عند الله مقبول. لذلك إن جاءك إنسان معتذر يجب عليك أن تقبل هذا الاعتذار، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث صلى الله عليه وسلم: ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، ومن تواضع لله رفعه الله تبارك وتعالى. إذا قبولك الاعتذار من أخيك هو عزة لك عند الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول: من أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين، ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. بالله عليكم، لو أن من يحكم سوريا اعتذر إلى شعبه لحدث ما حدث. لو أن الذي يقتل هنا وهنا ويسيل الدماء هنا وهنا يعتذر إلى أناسه أيحدث ما يحدث؟ لكن عندما يركب الشيطان رأسه، وعندما يركب الإنسان ما يعتقده وإن كان خاطئا، تسيل الدماء ويتشتت الأشلاء وتذهب الناس هنا وهنا خوفا مما يجلب عليهم بعد ذلك من قتل وتنكيل. نسأل الله أن يرد المسلمين إلى دينه ردا جميلا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبي الذي اصطفى وعلى آله وصحبه أولي النهى. أجمل شيء في قبول الاعتذار النبي صلى الله عليه وسلم عندما دخل مكة فاتحا، ماذا كان حال الناس؟ بإمكانه أن يقطع رقاب الجميع وأن يجعل مكة تسبح ويسبح أهلها بالدم، لكنه قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء. إخوة يوسف عندما جاءوا إلى أخيهم وقد فعلوا به ما فعلوا، رموه في الغار في الجب وآذوه وأرادوا أن يقتلوه، لكنه بعد أن وصل لما وصل إليه وأصبح حاكم مصر وقائد مصر وعظيم مصر وسيد مصر، الذي يعطي الطعام لما حول مصر، والذي ينفق المال على من حول مصر، وعلى من يعطي ويمنع، وعلى من يسيل وتسيل أنهار الخير في زمانه في عهد يوسف. عندما جاءه إخوته
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. ما أجمل أخلاق الأنبياء، وما أجمل أخلاق من سار على نهج الأنبياء. فنسأل الله أن يجعلنا تبعا وأتباعا للأنبياء وسائرين على نهجهم يا رب العالمين. آمين آمين. اللهم إنا داعون فأمنوا يا ربنا استجب لنا كما وعدتنا يا الله. اللهم يا ربنا يا الله، اللهم يا حنان يا منان، يا مجيب الدعاء، يا كاشف البلاء، يا مسبل الغطاء، يا مغيث الغائثين، يا من نستجير بك يا الله، يا من نلوذ بحماك يا الله. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. بارك لنا في هذا الغيث، نسألك خيره وخير ما أتى به، ونعوذ بك من شره وشر ما جاء به يا رب العالمين. اجعله غيثا مغيثا، غدقا مباركا، سخاء رخاء، اجعله عاما طيبا صيبا نافعا يا رب العالمين. نحمدك فإنا سقينا بفضلك وكرمك، نحمدك فإنا سقينا بفضلك وكرمك، سقينا بفضلك يا الله. اللهم أعم الخير هذا على جميع بقاع المسلمين، اللهم ارحم به إخواننا المشردين، اللهم ثبت به أقدام المجاهدين. اللهم كن مع إخواننا في سوريا، وبالأخص يا ربنا في حلب، كن مع إخواننا في العراق، وبالأخص في الموصل، كن مع إخواننا في فلسطين وجميع قراها ومحافظاتها يا رب العالمين، كن مع إخواننا في مصر واليمن وليبيا ولبنان وبورما وفي كل مكان يذكر فيه اسمك يا رب العالمين. احفظ هذا الجمع، اللهم أخرجه من هذا المسجد سالما غانما يا رب العالمين. اللهم أخرجه بذنب مغفور وتجارة لن تبور يا رب العالمين. آلف بين قلوب الحاضرين، آلف بين قلوب الحاضرين، وأزل منها ما فيها من أحقاد وأضغان يا رب العالمين. فرج عنا وعن المسلمين يا رب العالمين. آمين آمين. احفظ الأردن آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. وفق ملك البلاد لما فيه خير البلاد والعباد. آمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقم الصلاة.